أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। आवाज आ रही है? जी आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. आवाज आ रही है? आवाज आ रही है आवाज। माशाअल्लाह। تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الله ما شاء माशाअल्लाह। الله. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. माशाअल्लाह। وهو العزيز الغفور. ما شاء الله ما شاء الله. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. سبحان الله. وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. ما شاء الله ما شاء الله. فارجع البصر هل ترى من فطور.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما. سبحان الله. ما شاء الله. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. الله شاء الله. الله الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. ما شاء الله. سبحان الله. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم الله. وبئس المصير. ما شاء الله ما شاء الله. إذا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. إن شاء الله. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. سبحان ما شاء الله. الله ما شاء الله. سبحان الله.
قالوا بلى قد جاءنا نذير ما شاء الله. قالوا بلى قد جاءنا نذير ما شاء الله. فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير سبحان ما شاء الله. يا الله سبحان الله. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير سبحان الله. الله. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير سبحان الله. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها فوج سمعوا لنا إذا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ سبحان الله. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير سبحان الله.
جاءنا نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير आवाज आ रही है? जी आ रही है, लेकिन आपका नेटवर्क गड़बड़ी कर रहा। فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير سبحان الله ما شاء الله وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير سبحان الله ما شاء الله فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير ما شاء الله إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير سبحان الله ما شاء الله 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 أكبر وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ما شاء الله ما شاء الله